السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشوفوا فيديو ديال اليوم ونبداو بالصلاه على نبينا. اللهم صل وسلم على الحبيب. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم طريقتي في تحضير ميني بسطيله اقتصاديه في 100%، ما كتكلفكمش بزاف. كيف ما كنعرفوا المكونات ديال البسطيله المغربيه ديالنا فهما تيكونوا مكلفين شويه بزاف اللي ما كيزعموش عليها نظرا للغلاء ديال المقادير، وخصوصا في هذا الوقت هذه اللي كلشي غالي. فهداك الشيء علاش شاركت معكم هذه الطريقه هذه اقتصاديه مع ذكر الكميه والثمن ديال المكونات كاملين، وفي الاخر غادي تحصلوا على ميني بسطيله تقليديه ما خاصها حتى شي حاجه، ما ناقصها حتى شي مكون. ونبداو على بركه الله بالمقادير والطريقه ان شاء الله. كناخذوا مقله وكنديروا فيها شويه ديال زيت نباتيه، كنضيفوا لها 2 بصلات كبارين مشلضين، كنضيفوا الدجاج اللي كان متوفر عندك ديال الدجاج في الدار كتخدمي به، ماشي بالضروره خاص تكون عندنا الدجاجه كامله باش نخدموا بسطيله. فانا هنايا ضفت صدر الدجاج هو اللي كان متوفر خدمت به. من بعد كنضيفوا العطريه متكونه من راس معلقه صغيره ديال الابزار، نص معلقه صغيره ديال التحميره، نص معلقه صغيره سكينجبير، ومعلقه صغيره ديال عطريه الدجاج، والملحه حسب الذوق، ومعلقه صغيره مع مرش ديال القرفه ضفتها في الاخير. كنخلطوا المكونات ديالنا وكنغطيو عليهم وكنخليو الدجاج كيطيب لينا على خاطرو، كيطلق داك الماء ديالو وكيطيب، وفي نفس الوقت البصله حتى هي كتذوب. من بعد ما طاب لينا الدجاج ديالنا فحنا كنزولوه من البصله، بعد ما كنحيدو منو ديك البصله هكا اللي لاصقه فيه، وكنديروا الدجاج جانبا وكندوزو كنخدموا الدغميره ديالنا. كيف كتشوفوا فالدجاج طاب تبارك الله، اصلا ما تياخذش الوقت بزاف. فهنايا كيف كتشوفوا البصله واقفه في الزويته ديالها، فاش كتوصل فهاد المرحله كتصفى الزيت الفوق، فهنايا كتحليو الدغميره ديالكم. فانا هنا استعملت العسل الحر ديال الليمون، يمكن لكم تستعملوا العسل العادي ولا السكر اللي كان متوفر كتستعملوه. بعد ما داب لي داك العسل فانا درت هنا قزبر ومعدنوس، وغادي نضيف 2 بيضات فقط باش غادي نصايب التغميره ديالي. كنضيف البيضه الاولى حتى كنخلطها مزيان، وكنضيف البيضه الثانيه وكنستمر في التحريك على نار متوسطه حتى كتنشف ليا التغميره تماما، ما كتبقاش فيها هكا شي زيت اللي باينه ولا مرق، كتنشف تماما. فهنايا بدات كتنشف ليا الدغميره ديالي. كنبقاو مستمرين في التحريك حتى كتنشف تماما. كندوزو نوجدو العقده ديال اللوز. فهنايا البنات 5 دراهم ديال اللوز، لا قل ولا اكثر. كنحمروها بالقشور ديالها وكنطحنوها، كنخليوها شويه هكا غليظه. كنضيفوا ليها معلقه صغيره ديال القرفه وواحد معلقه ونص حتى 2 معالق ديال المزهر، معلق كبار. كنخلطوا المكونات ديالنا حتى كيتعلك لينا داك اللوز.
فما كيكونش معلك بزاف حتى كيكون هكا كيتعجن، فغير شويه كيف غادي تشوفوا معايا. ومن بعد ما وجدوا لينا المكونات ديال الميني بسطيله ديالنا، فالدجاج بعد ما طاب وفرتناه فها هو حطيناه جانبا. هنايا الدغميره نشفات وحصلنا على هذه النتيجه هذه كتشوفوها راه ناشفه. وهنايا العقده ديال اللوز 5 دراهم ديال اللوز لا قل ولا اكثر. هنايا عندي الزبده مذوبه وشويه الفورس معجون هكا باش نلصقوا. ما غاديش تحتاجوا البيض باش تلصقوا من البسطيله ديالكم، فغير الفورس معجون مع الماء فهو كافي. وحتى الزبده مذوبه تقدروا ديروها في هذه المرحله ديال الطويان، ويقدروا تخليوها ما ديروهاش في هذه المرحله، تخليوها حتى المرحله اللي بغاو يطيبوا، وشويه دوزوا عليهم هكا شويه الزبده على الوجه ديالهم وتدخلوهم للفران. فكناخذوا نص كيلو ديال الورقه ديال البسطيله. فاحنا عندنا في الدار البيضاء في الحي اللي انا ساكنه فيه كدير 10 دراهم نص كيلو، يعني 2 كيلو ب 20 درهم. فانا خديت غير نص كيلو الورقه الكبيره، يعني كل ورقه كتخرج ليا 2 بسطيلات. فانا صايت البسيطلات ديالي وشاطت ليا الورقه، فنديروهم في الميكا باش ما ينشفوش لينا. ونبداو على بركه الله كنعمروا في الميني بسطيله ديالنا. فكناخذ هنايا واحد الغلاقه اللي غادي نتبازع عليها في الشكل ديال الميني بسطيله ديالي. كناخذ مثلث من الورقه بسطيله، وقت البسطيله كنديرو في الغلاقه ديال اللي غادي ندير بها الشكل الدائري ديال الميني بسطيله. كنسبق الدغميره، خاصها تكون عندنا ناشفه باش ما تعجن لكمش الورقه. فكنبسطها في القاع ديال الغلاقه. فكنثبتها مزيان هكا في الجناب باش يجيني شكل دائري مزيان. فكيف كتشوفوا معايا فما نستعملش انايا الزبده هنايا. وريتكم هذه الاولى ما درتش فيها الزبده، الثانيه درت فيها الزبده. ويمكن لكم ما ديروش الزبده نهائيا حتى المرحله الاخيره في الطياب، كدهنوهم كتدخلوهم للفران. بعد ما درت الدجاج فانا هنا كنضيف شويه ديال اللوز. صافي. وغادي نطوي الورقه على الحشوه، غادي نجمعها. في هذه المرحله الاولى ما كتبقاش ديري في كل طويه غادي ديري فيها شويه الفورس المعجون مع الماء. الاخر عاد درت هنا واحد شويه باش تثبت هذاك الشيء ديك الطويه الاخرى. وغادي نزيد مثلث اخر ديال ورقه البسطيله باش غادي ندير الطويه الثانيه باش كتجيني من البسطيله ديالي مفينيه. صافي. كتبقاو هنايا تطويو وانتم كديروا بحال بليات هكا في الجناب، كتجمعوا شويه بشويه ديك الورقه حتى كتكملوا الدوره ديال الميني بسطيله كامله. وانتم كديروا داك الفورس اللي مع الماء، داك العجين ديال الفورس. صافي. وكنحصلوا على هذه النتيجه هذه، وكنستمر بنفس الطريقه حتى كنكمل من البسطيله ديالي كامله.
ميني بسطيله ديالنا وجدوا من الفران، خرجناهم قرمشين محمرين، المذاق غايه في الروعه، ما ناقصهم حتى مكون، اقتصاديين، ما غاديش يكلفوكم بزاف البنات، ما نحرموش راسنا منهم. في ظل هذا الغلاء الاسعار اللي حنايا كنعيشوه، فضروري خاصنا هكا شهيوات اللي يكونوا زوينين واقتصاديين. ان شاء الله الفيديو ديالي ما يكون عجبكم، واللي عجبكم ما تنساوش تدعمونا بجيم لايك، زي البنات دائما كتنساوها، ما خاسرين عليها والو. هاد الجيم كتنفعنا باش الفيديو يطلعوا يشوفوا ناس اخرين ويستافدوا منه. اشتركوا في القناه، فعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد، والى فيديو مقبل ان شاء الله. في امان الله وحفظه.